عدنا لكم في الحلقة الثالثة من سلسلة إنشاء تطبيق بدون تعلم لغة البرمجة من خلال منصة موبيزي. شاهدنا في الحلقة الأولى كيفية إنشاء التطبيق وكيفية إضافة إعلانات أدموب على التطبيق الخاص بنا، وفي الحلقة الثانية شاهدنا كيفية إضافة إعلانات يونيتي أدز على التطبيق، وأيضا تعرفنا عن كيفية إضافة القوائم والملفات الصوتية داخل التطبيق بطريقتين، باستخدام رابط أو رفع ملف صوتي. أما في هذه الحلقة من هذا الشرح، الحلقة الثالثة، نشرح كيفية إضافة شريط متحرك داخل الواجهة الرئيسية للتطبيق، وإضافة السبحة الإلكترونية، وإضافة مواقيت الصلاة، وإضافة القرآن كاملا بصوت أو قراءة. كل هذا نتعرف عليه في هذه الحلقة. قبل بداية الشرح، إذا كنت أول مرة تشاهدني لا تنسى الاشتراك بالقناة ودعمنا بلايك ومشاركة ليصل الفيديو إلى أكبر عدد من المشاهدين لكي نستمر بتقديم كل جديد. ننتقل إلى الشرح على بركة الله تعالى. انتقلنا بكم إلى شرح الحلقة الثالثة من دورة إنشاء تطبيق بدون تعلم لغة البرمجة على منصة موبيزي. شرحنا في الحلقة الأولى كيفية إنشاء التطبيق وإضافة الإعلانات، وفي الحلقة الثانية شرحنا كيفية إضافة إعلانات يونيتي أدز، وبعد ذلك انتقلنا إلى الحلقة الثالثة. توقفنا في الحلقة الثانية في هذا الخيار كيفية إضافة هذه القوائم وأسماء قراء القرآن الكريم، وكيفية نسخ الصور القرآنية سواء كانت صوت وبدون تحميلها على التطبيق الخاص بنا. شرحنا في الحلقة الثانية هذه الخطوات بالتفصيل. اليوم انتقلنا إلى هذه الحلقة وهي كيفية إنشاء أو إضافة شريط إخباري متحرك، وطريقة إضافة التقويم الميلادي والهجري، وطريقة إضافة السبحة الإلكترونية على داخل التطبيق الخاص بنا. كما نلاحظ أصدقائي، هذه واجهة العمل على منصة موبيزي. في الخيار الأول راح نقوم بإضافة الشريط الإخباري يتحرك داخل التطبيق الخاص بنا مع إمكانية تغيير النص. من الأسفل راح نضغط على خيار HTML كما تلاحظون أصدقائي، ضغطة واحدة. بعد ذلك راح تفتح لنا هذه القائمة. راح نتوجه إلى الرابط الموجود في الوصف أسفل الفيديو، بعد ذلك نقوم بنسخ هذا الرابط بشكل كامل. راح تجدون هذا الملف في الوصف أسفل الفيديو. وبعد ذلك راح نتوجه إلى هذه القائمة، تقوم باختيار الترتيب، إما تجعلها في الأسفل أو تجعلها في الأعلى. وبعد ذلك الطول، نقوم بكتابة الطول 130، وبعد ذلك ننتقل إلى الخيار الثالث وهو إضافة كود HTML. نقوم بلصق الكود اللي نسخناه قبل قليل. كما تلاحظون أصدقائي راح يظهر الشريط الإخباري بهذه الكلمات باللغة العربية، يمكنك تحديدها وتغييرها إلى الكلمات المناسبة للتطبيق الخاص بك. وبعد ذلك نضغط على أيقونة صح من الأسفل. ويمكنك أيضا التعديل على الشريط الإخباري الخاص بك بالضغط في هذا المكان، بعد ذلك تسحبه إلى شمال الشاشة ثم تضغط على خيار تعديل. إذا ضغطنا على خيار تعديل راح نعود إلى واجهة العمل. من هنا يمكنك تعديل ألوان الشريط، وتعديل لون الكتابة، وتعديل الخط، وتعديل النص الذي يظهر على التطبيق كما نلاحظ داخل الهاتف الخاص بنا. وبعد ذلك بعد الانتهاء من التعديل تضغط على أيقونة صح من الأسفل، بعد ذلك يتم إضافته على الواجهة الرسمية للتطبيق الخاص بنا، ومن الأسفل نضغط على إشارة صح. طبعا للملاحظة نحن نستخدم منصة موبيزي بالإصدار المجاني وليس بالإصدار المدفوع. بعد إضافة الشريط المتحرك داخل التطبيق الخاص بنا، الآن نقوم بإضافة التقويم أو مواقيت الصلاة إلى داخل التطبيق الخاص بنا. من الأسفل على هذه الخيارات نضغط على HTML ضغطة واحدة، وبعد ذلك راح نتوجه إلى هذه القائمة. الترتيب رقم 6 يظهر هذا المواقيت الصلاة في الأسفل. يمكنك إضافة ترتيب رقم 1 ووضعها في الأعلى. لك حرية الاختيار داخل التطبيق الخاص بك. وبعد ذلك نختار الطول، نقوم بكتابة 300، ثم نتوجه إلى الرابط الموجود في الوصف أسفل الفيديو، نقوم بنسخ هذا الرابط بشكل كامل. وبعد ذلك نعود إلى المتصفح أو إلى منصة موبيزي، نقوم بلصق الرابط في الخيار الثالث أو في المربع الثالث، ثم نضغط على أيقونة صح من الأسفل. راح يتم إضافة مواقيت الصلاة. الآن لو سحبنا التطبيق الخاص بنا كما نلاحظ أصدقائي تم ظهور مواقيت الصلاة، ويمكنك اختيار الدولة من هذا المكان، وبعد ذلك يمكنك اختيار المحافظة. كما تلاحظون أصدقائي الأردن عمان متبقي على صلاة الفجر. يظهر جميع التفاصيل داخل المربع الخاص بنا هذا بطريقة بسيطة جدا. يمكنك تحميل أو إضافة هذا الخيار إلى داخل التطبيق الخاص بك من الرابط الموجود في الوصف أسفل الفيديو. وبعد ذلك من الأسفل نضغط على أيقونة صح باللون الأصفر. قمنا بإضافة القوائم وهي أسماء القراء للقرآن الكريم. وبعد ذلك قمنا بإضافة شريط إخباري متحرك، يمكنك تغيير الشريط الإخباري كما شرحنا قبل قليل. وبعد ذلك قمنا بإضافة المواقيت متبقي على
صلاة الفجر متبقي على صلاة الظهر تظهر على التطبيق الخاص بك بشكل جميل وشكل أنيق كما تلاحظون أصدقائي. جميع هذه الروابط، روابط الكود، تجدونها في الوصف أسفل الفيديو. الآن ننتقل إلى كيفية إضافة سياسة الخصوصية إلى داخل التطبيق الخاص بنا بعد إضافة هذه القوائم كما لاحظناها وشرحناها بالتفصيل قبل قليل. بعد الانتهاء من إضافة هذه الإضافات إلى داخل التطبيق الخاص بنا، الآن نقوم بإضافة قائمة جانبية وإضافة سياسة الخصوصية ومعلومات التطبيق والمعلومات الخاصة بمطور التطبيق. راح نعود إلى الخلف كما نلاحظ من الأعلى إلى هذه الواجهة، وبعد ذلك نضغط على خيار إضافة صفحة، ثم عنوان الصفحة نقوم بكتابة سياسة الخصوصية، وبعد ذلك نوع الصفحة نضغط عليها ضغطة واحدة ثم نختار صفحة حرة، وبعد ذلك نضغط من الأسفل على خيار إنشاء، ولكن يمكنك إضافة الإعلانات الخاصة بك. بعد ذلك من الأسفل نضغط على خيار إنشاء. تم إضافة صفحة سياسة الخصوصية في الأعلى كما نلاحظ، نضغط عليها ضغطة واحدة، وبعد ذلك ندخل إلى هذه الواجهة نضغط على خيار إضافة نص. بعد ذلك نقوم بإضافة النص الخاص بنا في هذا المكان. راح نتوجه إلى الرابط الموجود في الوصف أسفل الفيديو، ثم نقوم بنسخ هذا الرابط بشكل كامل، كنترول A، وبعد ذلك نقوم بنسخ هذه المعلومات وهي معلومات سياسة الخصوصية الخاصة بالتطبيق الخاص بنا، وبعد ذلك نقوم بلصقها في هذا المكان. بعد ذلك لو نسحبنا إلى الأسفل يمكنك تغيير حجم الخط ولون الخط، وبعد ذلك خط عريض ومحاذاة الوسط، لك حرية اختيار القوائم الخاصة بك، وبعد ذلك نضغط على أيقونة صح من الأسفل. تم إضافة سياسة الخصوصية إلى التطبيق الخاص بنا، بعد ذلك نضغط على أيقونة صح من الأسفل، ثم نعود إلى الخلف، وبعد ذلك بعد الدخول إلى هذه القائمة نضغط على القائمة الرئيسية والصفحة الرئيسية للتطبيق الخاص بنا. راح ندخل أو نعود إلى الواجهة الرئيسية للتطبيق الخاص بنا، وبعد ذلك من أسفل هذه الخيارات نضغط على إضافة زر إلى السحب الجانبي. راح تظهر هذه القائمة، نقوم بالضغط على أو بكتابة اسم العنوان سياسة الخصوصية، وبعد ذلك اختيار أيقونة تضغط عليها ضغطة واحدة، تقوم باختيار الأيقونة المناسبة لك، ثم لون النص تقوم باختيار لون النص المناسب لك والإجراء عند النقر. إذا أحد من المستخدمين ضغط على القائمة الجانبية للتطبيق الخاص بنا يتوجه إلى سياسة الخصوصية. الإجراء عند النقر راح نضغط على خيار فتح صفحة، وبعد ذلك يظهر لنا خيار في الأسفل حدد الصفحة سوف تفتح، نقوم بالضغط على هذا الخيار ثم نقوم باختيار صفحة سياسة الخصوصية اللي قمنا بإنشائها قبل قليل، نضغط عليها، وبعد ذلك الترتيب يمكنك الترتيب رقم 1 مثلا، راح أقوم بالترتيب رقم 1، تغيير الترتيب إلى الترتيب الخاص بك، ثم نضغط على أيقونة صح. كما نلاحظ تم إضافة القائمة الجانبية، لو ضغطنا عليها ضغطة واحدة ظهرنا سياسة الخصوصية. إذا أحد من المستخدمين ضغط على سياسة الخصوصية راح يتم توجيهه إلى هذه القائمة. بهذه القائمة يمكنه قراءة سياسة الخصوصية الخاصة بالتطبيق الخاص بنا بعد تعديلها، والرابط هذا سياسة الخصوصية وهذه المقولة كاملة تجدونها بالوصف أسفل الفيديو. الآن كيفية إضافة السبحة الإلكترونية إلى داخل التطبيق الخاص بنا. من أسفل هذه الخيارات راح نضغط على خيار عداد ضغطة واحدة، راح تظهر لنا هذه القائمة كما تلاحظون أصدقائي. يمكنك اختيار الألوان المناسبة لك، وبعد ذلك حجم الخط نقوم بكتابة 50، ثم نسحب إلى الأسفل، وبعد ذلك العدد الأقصى للعداد نقوم بكتابة 33. بعد ذلك إضافة كلمة نضغط عليها ضغطة واحدة، ثم الكلمة نقوم مثلا بكتابة سبحان الله، ثم نضغط على خيار إضافة كلمة، وبعد ذلك نقوم بإضافة كلمة أخرى، ومكان كلمة نقوم بكتابة الحمد لله. بعد ذلك نضغط على خيار إضافة كلمة، بعد ذلك نقوم بكتابة كلمة أخرى وهي الكلمة الثالثة للسبحة الإلكترونية وهي الله أكبر، نضغط على إضافة كلمة. الآن قمنا بإضافة 3 كلمات سبحان الله والحمد لله والله أكبر، وبعد ذلك من الأسفل نضغط على أيقونة صح. قمنا بإضافة السبحة الإلكترونية الخاصة للتطبيق الخاص بنا، وسحبنا إلى الأسفل راح تظهر لنا السبحة الإلكترونية في الأسفل. لو ضغطنا على إشارة بلس ضغطة واحدة كما تشاهدون العداد الآن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. كما تلاحظون الآن أضفنا السبحة الإلكترونية إلى داخل التطبيق الخاص بنا بطريقة بسيطة جدا. قبلها أضفنا مواقيت الصلاة، وبعد ذلك قبلها أضفنا وهو شريط إخباري متحرك، ثم قمنا في الحلقات السابقة بإضافة هذه القائمة، وقمنا بإضافة الشيوخ، وقمنا شرحنا كيفية إضافة الأصوات إلى داخل القوائم الخاصة. نكتفي بهذا القدر بالحلقة الثالثة، ونلتقي بكم في الحلقة الرابعة لمعرفة كيفية تحميل التطبيق الخاص بنا وإرساله إلى الأصدقاء. إذا كنت أول مرة تشاهدني واستفدت من هذا الشرح لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات. نلتقي إن شاء الله في الحلقة الرابعة. كان معكم عمرو، دمتم في رعاية الله وحفظه.